اسمي أريام والشهيدة قبلي أمي. قاعدين إنه كنا نحن والعمال وقت بابا كان عمي يشتغل المداجن، كنا قاعدين، جابت الفطور وقعدت، فجأة اجت الطيارة وضربتنا. ماما هيك ضربتها شظية براسه وبعينها وفقدت الوعي، هي كان معاها سكري، أخذناها على المستشفى ضلت 10 أيام، بعدين جابوها لهون من المستشفى. الله يرحمها. زام صالح علي من الرطلة، حسن الرطلة. نشتغل بالمزرعة، عم نفطر أنا والأولاد والعمال، وجتنا الطيارة قامت ضربتنا، اجتنا من قبل تركيا، وهذه نقلنا المقدور على المشفى، على القامشلي، مشفى خابات العسكري. والحمد لله هنيك ما قصروا الجماعة وانتبهوا علينا وداروا بالهم علينا، ولا والحمد لله والأخير توفت المرأة الله يرحمها. مدنية كلها، ما في عسكري عندنا، كلها مدنية. ايه ترى مزرعة أغنام وفروج وبقر.